Bon، السلام عليكم كامل اللي راح يشوفوا هذا الفيديو. ماذا بيا تفهموني، وانا هذا الفيديو والله ما درته خاصني باش نمشي ولا كاش عفسه برك، خاصني غير واحد الانسان يشوف هذا الفيديو يفهمني، انسان عزيز عليا ونموت عليه، وهذا الشيء كاع درته على جالو. من غالب انا بطرق واحدة اخرين ما قدرتش نوصل له، ثم ما بقالي غير هذا الحل الوحيد. ان شاء الله تفهموني وان شاء الله توصل له هذه الرسالة. الانسان هذا عزيز عليا بزاف ونموت عليه، كون ما جيتش نحبه لدرجة كبيرة ما نديرش هذا الشيء على جالو، ما نطلقش هذا الفيديو. خالتي في اخواتاتي، ان شاء الله تفهموني وتقدروا الشيء اللي راني فيه. هذا الانسان على بالي كاع الناس تبغيه وكاع الناس تعرفوه، ما كاش اللي ما يعرفوش. الشاب فيصل مينيو، فيصل رايسي. Oui فيصل، هذا الفيديو ليك نتايا، حبيت نوصل لك هذه الرسالة باي طريقه، ما لقيتش كيفاه، لا غالب هذه الطريقة اللي قعدت لي. حبيت نوصل لك باللي انا vraiment نموت عليك فيصل ونعشق فيك وانت كل شيء في حياتي، وسيت باش نلحق لك بقداه من طريقه، بصح لا غالب والله هذا الشيء اللي قدرت نديرو. جربت هكذا بعث لك في الفيسبوكات ديالك، بصح لا كاع لقيتهم les faux comptes، وبزاف صوالح صراولي كان نحكيهم لك ما تامنش باش نلحق لك. بزاف ناس هكا قالوا لي نعرفو هاك تعرف، بصح لقيتهم غير حابين يفوتوا الوقت بيا. اما لا كاين حتى les chanteurs اللي سقسيتهم عليك وقلت لهم بلي انا نبغي فيصل وني حابة غير نوصل، وعطوني غير الفيسبوك تاعو الصحيح، بصح لا غالب même هما عطاوني الغلط. كاين حتى اللي ما بغاش يحكي معايا، وكاين حتى اللي قال لي ما كان لاه تسيي معاه parce que فيصل ما يحكيش مع حتى واحد، انسان متكبر. بصح انا نقول لكم العكس، فيصل مينيو انسان متواضع بزاف، وهذا الشيء اللي خلاني انا نبغيه بلا ما نعرفه مليح. vraiment نبغيك فيصل ونعشق فيك ونموت عليك، انت كل شيء في حياتي وقادرة ندير اي حاجة على جالك، وهذا الشيء قليل اللي راني ندير فيه. ماذا بيا يلحقك ال message تاعي وتشوف الفيديو وتقدر هذا الشيء اللي درته، وان شاء الله يا ربي الشيء اللي درته ما يروحش هكاك. و vraiment نعشق فيك فيصل، وهذا الشيء اللي راني نقول فيه من قلبي. على بالي كاع الجزائر كاع العالم يبغوك، بصح مستحيل تكون كاينه وحده تبغيك.